بالنسبة الي صراحة، ومو بس اني، هو فهد مسؤول. قلت له: فهد، اطلعوا قولوا لهم لو سمحتوا اوقفوا بانتظام. اني اي لا تذب الصوج كله بي، يعني انا ما علي. انا قلت له بس قول لهم لو سمحتوا الكل يوقف بانتظام والكل حياكل. إيه، قلت لهم. ايه. خلوا الطباخ بالجدر. والله يا فهد. لا، احلى شيء اطب برا، تدرون الصايره، بس تسمعون طن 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 طن، صوت الجدار، صوت الجدار. طبت هي قاعدة قالت لي: ها، قلت لهم يلزمون السرا يوقفون بانتظام. قلت لها: حبيبي انت الله يخليك. يقول لي رادوا يذبون الطباخ. فهم احنا عفناهم براحتهم، يعني قلنا على مود الكل ياكل، الكل يشبع. ها، اكو تعليق ايضا اكثر من مرة تكرر علي: ليش ما سويتوا سفري مواعين وتطوهم؟ هو كل واحد جايب جدر الكبرى. والله بابا تقول لي جايب جدر. انا شنو من الهوسه مال العالم بالقران، يعني طبيت مصدوم. هي شو تقول لي؟ فهد، قول لهم لو سمحتوا. المهم عدت على خير، الحمد لله والشكر. والله هو هذا سوء التنظيم، مو سببنا احنا بصراحة. الجميع واغلب الناس اللي يطبخون هواية تلاحظون هذا التجمعات يعني صراحة ما نقدر، فاحنا مو صوجنا. والله يعني احنا هماتين حرصنا على انه كل الناس ياكلون، خصوصا الغربة الجايين من برا، وحتى احنا ناسنا المقربين اكو بيهم ما اكلوا، لان احنا طلعنا كل الجدار، هي already بالشارع بس كلها خليناها. كنا خطيه، واحد جيراننا طلع عليهم، كان يقول لهم: لا، اوقفوا بالسرة. كان واحد كان ينداروا عليه: امشي، لا تطبوا. هواية شغلات صارت والله يعني مضحكة، بس بنفس الوقت الف عافية، الف عافية. ان شاء الله سنة اللخ ما راح نسوي، راح نسوي. خطيه هو دكتور مثقف، عاد طلع هيك يحكي بنزاكه: شباب، لازم النساء اولا. أرجوكم. والرجال اولا. يعني النسوان حطوهم بالجدار، جداري منهم. قال انا طب جوا ليش؟ هو مؤدب: رجاء النسوان اولا. امشي طب جوا لك، طب جوا. تحياتنا للدكتور، الف تحية له، جيراننا. ladies first. ladies first، نساء. امشي طب أرجوكم. جوا شيء يا ladies first، صارت ثريد. يا ربي، والله العظيم يعني اكو مواقف نتذكرها كارثة. بس الحلو بالموضوع هم انا قلبي كان بصراحة يوجعني، خايفة كلش خايفة، خايفة لا احد يشمروه بالجدر، خايفة لا احد لا سمح الله تصير له اصابة. فالحلو هو هذا، المفروض رقم واحد اخليها النقطة، فاتتني والله. هو هذا الحلو بالموضوع، ما صار اي شيء، ما صار ضحايا، ما صار احد احترق، ما صار شيء، وكل الناس اكلوا والف عافية وتتهنون. وان شاء الله السنة الجاية راح اسوي ضعف هذا العدد، بس ما راح انوه بالسناب هالمرة. نسوي غير مكان حبيبي. اي، نسوي غير مكان يفضل، اي. ونوزعه سفري افضل. بالضبط، وجايب لك هيك كل لا جدريه لا، كبرها. من هيك.